السلام عليكم إخوة الأخوات صحاب قناة إلكتروتيك نور. مرحبا بكم. درس جديد اليوم إن شاء الله، ديما في إطار المضخات لي بومب هيدروليك. اليوم غادي نشوفو فونكسيونمون الترني دو بومب مونوفازي كي فونكسيون افيك 220 بيان سور التيرناتيف كورون. يعني علاش غادي نديرو هاد المونتاج هذا؟ يعني باش نأوغمونتيو لا ديوري دو في ديال هاد لي دو بومب، يعني تبقى تخدم وحده ووحده كتسرح شويه. اشنو غادي نستعملو؟ غادي نستعملو واحد لورلوج ديال 24 وغادي نقسموها على جوج باش كل موتور يخدم 12 ساعه. دونك شنو غادي نحتاجو في هاد لو سيركوي الكتريك؟ غادي نحتاجو واحد دو ديجونكتور موتور كما العاده، هادو اللي كنحبذ دائما ديجونكتور موتور يعني 3 بول. واخا انا عندي دي موتور مونوفازي غادي نستعمل هاد لي 3 بول بثلاثه. دونك غادي نحتاج واحد دو ديجونكتور موتور، وغادي نحتاج واحد دو كونتاكتور، وغادي نحتاج دو سيليكتور 3 بوزيسيون، يعني بوزيسيون 1 0 2. بوزيسيون 0 يعني اوروبو، 1 مانيوال، 2 اوتوماتيك. دونك غنحتاج دو سيليكتور، وغادي نحتاج دو موتور بومب. نقدروا هاد السيركوي الكتريك الاخوان نديرو حتى بالنسبه لدو موتور، ماشي بالشرط يكونوا مضخات، يعني يكونوا موتور عاديين بغينا نديرو هاد السيركوي بوسيبل، ما كاين حتى مشكل. دونك دو بومب، غادي نحتاج واحد لورلوج، وغادي نحتاج واحد ديجونكتور مونوبولار بور سيركوي دو كوموند. دونك غادي نبداو الكابلاج على بركه الله. دونك كما العاده غادي نحتاجو فازونوتر، فازونوتر 220 فولت التيرناتيف كورون. دونك من العاده ديالي لابيتيد ديالي انني كنكابلي لي نوتر هما الاولين باش كنتهنى منهم. دونك لو نوتر ديال لو كونتاكتور 1 غادي نمشي ل A1، غادي ندوز النوتر ديال الديجونكتور، ومن ديجونكتور للكونتاكتور، من الكونتاكتور غادي نخرج غادي نمشي للموتور، وغادي نكابلي النوتر ديال لورلوج، وغادي نمشي النوتر ديال الكونتاكتور نيميرو 2 A1، وغادي نمشي النوتر ديال ديجونكتور نيميرو 2، وناتاكي كونتاكتور، من الكونتاكتور غادي نمشي لا بومب. دابا النوتر حيدناه، دابا غادي ندوزو الفاز. الفاز غادي نمشيو لونطري ديال الديجونكتور، لا سورتي ديال الديجونكتور غادي نمشيو للتروازيام بول، وناتاكيو الكونتاكتور، من الكونتاكتور غادي نمشيو لو موتور بيان سور. هذا هو الكابلاج ديال ديجونكتور موتور، يعني 3 بول. كنمشي البول الوسطاني نخرج، وكنمشي اللي في الجناب، وكناتاكي كونتاكتور، وكنمشي للموتور. دونك دابا غادي ندوز هاد الكابلاج اللي درت هنا غادي نديرو في الجهه الاخرى. دونك غادي نمشي لديجونكتور موتور، غادي نخرج ونمشي للتروازيام بول، ومن التروازيام بول نمشي للكونتاكتور، ومن الكونتاكتور بيان سور غادي نمشي لو موتور نيميرو 2. دونك كيف ما كتشوفوا الاخوان هذا كيبان لينا دابا بحال سيركوي دو بويسونس، يعني لو موتور واصلينو لي كابل ديالو من لي دو كوتي. دونك بقى لينا دابا السيركوي دو كوموند. السيركوي دو كوموند دابا غادي نمشيو للفاز ديال الديجونكتور مونوبولار، غادي نمشيو للسيليكتور 1 والسيليكتور 2، ونعطيو واحد لاليمونطاسيون للمينيتري. دونك الا لاحظتوا معايا هنايا اليمينيتري راه ما كيتشابهوش الاخوان، راه كل والصنع ديالها. كاين اللي كتلقى هنا مثلا 3 4 يعني، ولكن كيبان لك لو سين راه ما عمره يتبدل. دابا بحال هاد هادي كتعني لو بتي موتور انتيغري في هاد المينيتري هادي، يعني ها هو واصلو 220 ديالو. وبيان سور هذا راه كاين لو كومان، وهذا كونتاكت اوفير، وهذا كونتاكت فيرمي اوروبا. دونك نكمل دابا الشرح. دابا غادي ندوزو للمود مانييل، عاد غادي نشوفو لو مود اوتوماتيك. المود مانييل ديال البومبه الاولى غادي نمشي ديريكتومون ل A2 ديال كونتاكتور، يعني
ديجا كابليت لو نوتر، بقى خاصها الفاز. دونك ملي غادي ندور انا لو سيليكتور غتاكسيتا الكونتاكتور، غادي يمشي لي دون لا بومب بيان سور غادي يدور. دونك هذا المود مانييل. غادي نشوف المود مانييل ديال دوزيام بومب، نفس الشيء غادي نخرج من هنا وغادي نمشي لابوبين ديال الكونتاكتور. دونك فاش غادي ندير لو مود مانييل هنايا، يعني غندور لو سيليكتور لو كوتي مانييل، بيان سور لا بومب va fonctionner. دابا غادي نشوفو لو مود اوتوماتيك. لو مود اوتوماتيك الاخوان غادي ناخد واحد الكابل وغادي نمشي من الكونتاكت اوفير، غادي نمشي للسيليكتور نيميرو 1، وغادي ناخد واحد الكابل من الكونتاكت فيرمي وغادي نمشي للسيليكتور نيميرو 2. دونك غادي كما قلت غادي نستغل هاد لي دو كونتاكت، واحد ان سي واحد ان او. فين غادي نمشي دابا؟ خاصني ندور هاد لو سيليكتور لو مود اوتوماتيك باش نستغل هاد لي دو فيل هادو. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد البتيت شانت هنا. شانت الاخوان هي كنزديو هاد لا سورتي ديال هاد لو كونتاكت مع لو كونتاكت الاخر، لان كنعرفوا بان هاد السيليكتور راه فيه دو كونتاكت، فيه بوزيسيون زيرو. في الكونتاكت 1 غنخدمو مانيال، في الكونتاكت 2 غادي نخدموه اوتوماتيك. دونك درت في لو مود اوتوماتيك غادي تاكسيتي ليا لا بوبين ديال الكونتاكتور. دونك لا بومب فا فونكسيوني، لا بومب نيميرو 1 درتو في مانيال، بيان سور غادي تخدم ليا ام 1. دابا غادي نشوفو هنا غادي ندير واحد لا بتيت شانت بحال اللي درت لهنا باش نستغل هاد لو كونتاكت، هاد الخيط ديال اللي جاي من الاوتوماتيك ديال لورلوج، وغادي نكسيتي بيان سور كونتاكتور نيميرو 2 ديال لا بومب نيميرو 2. دونك كتبان لي المسائل الاخوان واضحه. غير الا لاحظت واحد الملاحظه هنا، هاد لي دو كابل منين غادي يجيهم الضو لا سورس ديالهم، خاصني نزيد واحد لاشانت هنايا اوبليغاتوار. انما هما كاينين ولكن لو كوما ما فيش الضو، لان كنعرفوا هاد لي كونتاكت كنسميهم دي كونتاكت سيك، يعني ما عندهمش علاقه بهاد 220 هادي اللي داخله الموتور ديال لورلوج. هادو سو سون دي كونتاكت سيك. دونك خاصني نجيب واحد لافاز لهنا. هادشي علاش خاصني نزيد هاد لاشانت هنا. شانت ماشي من نوتر الاخوان، من لافاز. كنصحكم وكنأكد عليكم مزيان تردوا البال هاد المسألة. لاشانت ما ديرهاش النوتر، غديرها في لافاز. هذا هو اللي كاين الاخوان. اش بقى لينا؟ بقى لينا الاخوان واحد السؤال يقدروا يطرحوا الاخوان، انه في حالة خدمنا هاد لي سيليكتور بجوج مانييلمون، يعني خدمناهم بجوج مانييلمون، غادي تدور ليا لا بومب ام 1 وغدور ليا لا بومب ام 2، غادي يخدموا ليا الماطر بجوج. ولكن انا بغيت في هاد الحالة لا خدمت مانييل ام 1 ما يخدمش ليا ام 2، واخا ندور هاد لو سيليكتور هذا. في هاد الحالة اشنو كندير الاخوان؟ هاد لو كابل ديال السيليكتور نيميرو 1 اوليو باش نديه لهنا، ما غاديش نديه هنايا، غندير واحد كونتاكت هنايا نورمالمون كلوزد، نورمالمون فيرمي ديال هاد لو كونتاكتور 2، ولا سورتي هي اللي غادي نجيب لابوبين ديال كونتاكتور نيميرو 1. والعكس صحيح، اوليو باش غادي ندي هادي ديال سيليكتور 2 نديها لابوبين ديال كونتاكتور نيميرو 2، كنديها لواحد الكونتاكت نورمالمون فيرمي، عاد كنجيبها ا2. يعني كيتسمى هذا فيروياج الكتريك. هذه في حاله بغيت نخدم مانيالمون ام 1 و ام 2 ما يخدمش ليا، يعني واخا ندور لو سيليكتور هنايا. اذا الاخوان ما بقى لي الا نودعكم، تبارك الله عليكم، وما تنسوناش من الدعم ديالكم كما العاده.